اللي لازم نقدموها. شفت معناتها كنا في les duels، ربحنا les duels نتاعنا. الله غالب، اليوم الكرة ما حبتناش، مازالوا زوز ماتشوات، تو الكرة في يدينا، معناها نربحوا زوز ماتشوات نترشحوا ان شاء الله. ربي معنا وجا ان شاء الله جاي خير ان شاء الله. علاش mi-temps mi-temps اليوم؟ علاش mi-temps mi-temps؟ bon، mi-temps الاول كان خير من ال mi-temps الثاني، mais حتى deuxième mi-temps كنا واقفين وكنا باهيين، معناتها surtout فما برشا جوارات كانت مضروبة ورجعت. معناتها نصور physiquement طحنا شويه، mais ça va، الحمد لله معناتها. بلال، ال montée اليوم كانت ناقصه surtout مع deuxième mi-temps، ال montée نتاع الملعب نتاع المدافعين النادي الافريقي، تحول من الدفاع للهجوم، تحول كان مش سريع. كنت انت ريتها، نتصور معناتها لعبنا القدام، لعبنا الفوق، ما نعرفش. شنو كان ناقص بلال اليوم؟ ناقص، كان ناقص بونت وكهو. كلمة للجمهور بلال اللي كان exemplaire اليوم حتى ل 90 دقيقه، معناها ما ريناش حتى تجاوز من جمهور النادي الافريقي بصراحه. صحيح، كان واقف معنا، حبينا نفرحوه اليوم، mais الله غالب الله غالب. شفت قدمنا اللي لازمنا نقدموه، كان ناقصنا بونتو والله غالب ما جاش. ان شاء الله زوز ماتشات جايين نربحوا ونترشحوا باش au moins يرضى علينا شوية ان شاء الله.